دوكا ديري لنا فوتو. فيديو هكا. اسمع بيتي فيها حيت ترتقي. يحبس وحده الفلاش. parce que كي ديري. Coucou, سلام البنات، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في قناتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة اللي رايحة تكون شوية مخلطه، شوية مشتريات، العشاء عند خالتي، تحويسه معايا انا وشوشيتا، vraiment un peu de tout. يعني درت لكم vlog، خرجت صورت كامل واش جوزنا في النهار. وشوفوا راني ن profiter مادامني عند شوشيتا نصور لكم maximum parce que على بالي نروح للدار يروح لي الشغف ونغيب عليكم كالعادة البنات، parce que في الدار لا غالب نحب ن reposer، نحب هكا، نحب نشوف les séries تاوعي، نبدا نطلع في la peau تاعي، نبدا sport تاعي، parce que à chaque fois نروح للجزائر كيما راكم تشوفوا ناكل حلو، ناكل برا H24، سما la peau تاعي راح تولي تعاني، même le corps تاعي يعاني. يعني اللي تاكلوها لداخل تبان عليكم من برا. ديروا في بالكم بلي كليتو ماكله مليحة ماشي مزيته وصحية رايحة تبان على وجهكم، تاكلوا زيوتي والحلوه والسكر رايحة تبان كيف كيف، la même chose. تسمى لا حابة تهلا في روحها وفي la peau تاعها وشعرها وتفرتيها غير تبدا بالماكله اختي. وهنا كنت رحت لل dentiste تاعي البنات، عندي عام ونص وانا نتبع عنده. لي حابة تسقم ضحكتها، سنانها، ضحكة ولادها. شوفوا البنات، انتبهوا على ولادكم، اذا عندهم سنانهم معوجين ولا عندهم défaut ابداو لهم من الصغر هكا باش ما يتعقدوش في l'école تاعهم، يضحكوا à l'aise et tout. انا عندي عام ونص وانا نتبع فيه، درت عنده نتبع فيه نتبع عنده، درت عنده l'ODF البنات كيفاش رجع لي سناني، ومازال ما خرجتش ال résultat final، mais رجع لي سناني ما شاء الله، يعطيه الف صحة و professionnel، وعندهم واحد l'accueil، عندهم كلش كلش parfait، الله يبارك. دوك نخلي لكم la page انستغرام هنايا ديالو، او حاط l'adresse، حاط numéro التليفون، حاط كلش. جاي في بليده، ناس بليده عندكم dentiste رائع. بعد ما خرجت من ال dentiste رحنا نشربوا قهوة في جاردن سيتي عند سني البنات. هذا سني يبيع العفايس traditionnels، اللي ما تعرفوش غير تروح تسيه، يعني يبيع les gâteaux traditionnels تاع الجزائر، يبيع البغرير، المسمن، الخفاف، يبيع كلش و les prix تاعو raisonnables. انا ديت café au lait مع المسمن، بزاف بنين هذاك المسمن، طاحت لي 55,000. هما كيف كيف، لاتاي مع الخفاف 55 ولاتاي مع البغرير 55. والقعدة بالطبع والغنى تاع الجزائر ويدلك الشعبي ويدلك تحسي روحك كي في عرس. موراها رحنا ندورو شوية نديرو في shopping البنات، راهو قريب العيد، اللي مازال ما شراتش لولادها غير تشري، parce que حنا خرجنا باش نشرو للدراري والغاشي دود. imaginez نهار العيد، يعني يامات العيد كيفاش يكون الغاشي، يعني profitez profitez دوك دوك ابداو شرو. و même الكباره ولا غير كاين des magasins البنات عجبونا عندهم عفايس وقلنا خلو نزيدو نضربو دارا ونولو لهم البنات. اللي نولو لها ما نلقاوهاش طارت، اللي نولو لها طارت، ما فهمت كيفهم يطيروا هاد الحوايج. سما même الكبار اللي يحبوا يشرو دوكا غير شرو، اللي يشرو حوايج العيد، parce que كاين بزاف بنات ما يشروش، يشرو جباب برك وتاع ذبيحة et tout. Mais اني نقول لكم profitez وابداو شرو من دوك، ما بقالوش العيد. وزدنا شفنا القفاطن عند بيلا، بيلا تاع شراقه البنات، جاب قفاطن يهبلو يهبلو. سقسيت لكم على les prix، هم جايينكم المهيبات العراس et tout. هادو لاني نتوشي فيهم مع هاد ال bleu، فيهم بزاف les couleurs، هادو يديروا 5 ملايين و600، فيهم بزاف بزاف des modèles شابين كيما هاد ال blanc كيف كيف 5 ملايين وحاجه. Les prix يختلفوا صراحه، ما حكمتهمش كامل، mais à peu près دورو بين 5 ملايين، 4 ملايين، 6 ملايين. قال يعني دايرهم promotion وشابين البنات، ماشي كيما راني نصور لكم هكا من البعيد وما ما تنتبهوا لهمش، ولا غير شابين عجبوني. خفاف، كاين اللي خفاف، كاين اللي تقال، كاين تاع العراس، كاين تاع المهيبات. انا صراحة عجبوني، سما نتوما وعلى حساب ال goût تاعكم. ومن بعد كملت حوست على training، لقيت هادي enfin، فرحت بيها، فرحت فرحت. ومن بعد واش نلقاها؟ ماشي سكيتشرز. انا راني نحوس على سكيتشرز parce que سكيتشرز c'est les meilleures baskets اللي تقدروا تلبسوهم، confortables، جايين orthopédiques لداخل. اللي عندها ظهرها ولا enceinte ولا اللي تمشي بزاف، ننصحكم دائما تشرو سكيتشرز البنات، ما تروحوا حتى ماركة، لا نايك لا اديداس لا والو. Après رحت ال magasin ديفيكتو البنات، هاد la marque شريت منها بزاف الترك parce que بزاف رخيصه، وكي شفتها هنا في الجزائر قلت ولا غنشوف les prix تاعها، parce que هاد la marque كي شغل Primark البنات، ديفيكتو تاع الترك، les prix تاعها ça va في الجزائر بين 200 الف 300 الف، وعندهم عفايس بزاف شابين كيما هاد ال pull ال rouge يجي بزاف شباب مع jupe ولا بونطالون هكا. كلاسيك يجي يهبل يهبل. وشوفوا لي هاد السلسلة شحال شابه، بزاف بزاف شابه. وشنو مشريتهاش parce que ما على باليش est-ce que les accessoires تاعهم يحولوا تمتم ولا لا لا، parce que jamais شريت من عندهم. Après خرجنا من عند Defecto، حنا الحوانت لي en face عندهم هاد les pulls تاع الرجال اللي يديروا 120 الف البنات، ال prix raisonnable. Même هاد واسمو les shorts كيف كيف prix تاعهم raisonnable تاع كل يوم، ماشي حاجة qualité vraiment وماشي تاع chiffon، normal qualité تاع على حساب ال prix تاعهم وخلاص. جزنا La Casa parce que كانت غير à côté، شرينا عفايس خفاف هكا ومن بعد رحنا لدار خالتي اللي كانت عرضتنا على قهوة والعشاء. البنات à chaque fois نروح لدارها نتفكر واحد les souvenirs. شوفوا دارها بسم الله ما شاء الله، كانت ما تخلصش من الغاشي ومازالها الله يبارك فيها البركة. كانت عندها ماني وجدي الله يرحمهم، كنا toujours نتلموا عندها والله يبارك بسم الله ما شاء الله، تقوم بالبنادم وتطيب وتفرح. وعلى بالكم كل واحد يحس روحو à l'aise في دارو، mais عند خالتي نحس روحي في داري كي شغل ما بدلت، يعني كي شغل راني في دارنا الحمد لله. ودارت لنا واحد المطلوع يا البنات بزاف بزاف بنين، وشوفوا لي شحال présentable. يعني هاد la recette لازم نجيبها لكم هكا باش تتعلموها كامل في رمضان، تولوا ديروها وما تولوش تعجزوا كامل. المطلوع جا بزاف بنين وتمتم دارتو يعطيها الصحة. وهنا شوشيتا قالت لي صوري صوري راهي يدلكم في vlog البنات، انا سبقت وحطيته. وهذيك اللي معاها بنت خالتي البنات، دوك نحط لكم الانستغرام تاعها هنايا، متعددة المواهب بسم الله ما شاء الله، دير كلش، dessin، تغني، تضرب la guitare، البيانو، كلش كلش دير كلش vraiment، ما نقدرش même pas نحسب واش دير الله يبارك. وشوفوا لي يعني البنات كي يجتمعوا كيف راهم يحطوا يرفدوا في الطابله باش يصوروا. وهاد التليفون اللي راني رافداتو تاع شوشيتا وراني نصور لها، سما هاد ال vlog اللي راني نصورو ومن بعد تشوفوها عندها وقولوا لها تصوير ليندا شباب، قولوا لها شكروني كي تحط ال vlog شكروني. وهي ولا غير صورت لكم les salés كيفاش جاو كيفاش طابو، صورت لكم كاع المراحل، وبزاف بنان هذوك les salés يا البنات، يعني اعتمدوهم في رمضان. وشنو هي اللي تحط لكم شوشيتا هي اللي صورت، انا ما صورتش parce que هما اللي كانوا في الكوزينة، انا ما باش وين كنت صراحة نسيت. وربي يدوم اللمة البنات. شوفوا قاعدة كيما هذه تسوى الدنيا وما فيها vraiment، لا على الماكلة لا على بريستيج لا على والو. شتو هذيك القعدة، هذيك الضحك اللي تضحكوا، هذيك القصره، هذيك اللمة، هادوك اللي يقعدوا لنا البنات. سما تهلاو في رواحكم، تهلاو في عائلتكم، ربي يدوم لمتكم ان شاء الله، وربي يجعلكم دائما من المؤمنين. لحقنا نهاية الفيديو البنات، ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتعليق شباب وتفعلوا زر الجرس parce que les vidéos الجايين راح يكونوا بزاف شابين. تجهيزات العيد راح نولي للدار، نرجع الروتينات تاعنا ونرجع لكم des vidéos بزاف شابين. ورايحه نمد لكم l'adresse تاع هذا المكان الشباب اللي تريحوا راسكم فيه، وين جاي exact نصوره لكم ب les détails. وتهلاو في روحكم، سلام.